عندنا هذه تاع 140 كبيره، عندنا هذه تاع 23 تاع هذه ال quatre، هاوليك تجي لهنا هكذا. عندنا هذه صغيرة تجي في le front، تجي في هذا، انا هنايا مونطينا ال front بلا dramatique تاعها، هذه تاع هذه هاي لاصقة، شوف c'est bon. هذيك لا les clames، دوك كل كلامة، كل clameuse هذه يعيطولها ال clameuse، هاي لك هذه هي اللي تدخل، كل وحده وال réglage ديالها. حاب يقول كي تكون عندك وحده تمرقلها ال réglage تاعها كيف. دوك نريغليو تاع 100 تاع 23 تاع الكادر ديالنا، 23 اللي نخدمو به ال coulisson. هاي هي عندنا هنا في الوسط، تجي هنايا هكذا في الشلطة deuxième صغيرة، ها شفتوها وين؟ هاي لي تحسب منها هكذا، ها هنا منها، هاي لك انا في الشلطة هذه صح. دوكا نزيروها هكذا، غادي نطلعوها هكذا ومن بعد نزيروها، ها ها نطلعوها نزيرو، ها زيرناها ومن بعد نقلبوها، بعد نجيبو الكادر تاعنا هكذايا. شوف هاو الكادر، هاي لك هادي ماهيش مثقوبة، هاي لك ها كيفاش نثقبوها، ندخلوها هكذايا ومن بعد ما الحساب تاعها بان، ها هكذا. من بعد نجيبو الاخرى وري يدور ماشي غير تما، هاي لك نجيبو ال deuxième 1 mètre 28 اللي هضرنا عليها هكذا، ومن بعد نزيدو هكذا، c'est bon. حبسها دوكا نحبسو لهنا. المهم هكذايا كاع نكلاميوهم هكذا، حبس حبس. bon انا لحقنا لهنايا باش ناسومبليو les cadres. هاي عندنا les clames، clames. bon هادو هما les clames اللي نشدو بيهم الكادر ديالنا، ناسومبليو بيهم الكادر هكذا، نفتحوهم، هاي ليك نفتحوهم، نفتحوهم شوية باش من بعد ما ديرونجيناش. هاي ليك هكذايا، ومن بعد toujours هادوما 1 mètre 19 وهادوما 1 mètre 28، toujours les clames نديروهم في الصغار، في ال morceau الصغير اللي في الكادر ديالكم. هاما زوج زوج، هاما بلاسيو، هذا ال vis toujours يجي مقابل صغير هكذا. هاي ليك بعد نقلبوها، نديرو الكلامة هنايا، هاي ليك دخلوها هنايا، بعد نزيدو ال deuxième هكذايا. خدمة منظمة ماشي متعوب. هاي هكذا، ها ندخلوهم ومن بعد هاهم ليك ال cadre، la hauteur تاع الكادر تاعنا هادي 1 mètre 28، تجي قابلتها 1 mètre 28 هكذا. هاي ليك نسعو بلاصة للكادر ديالنا، ومن بعد نجيب صورة هنا هنا. هاي ليك toujours، هاي ليك ال vis هذا يجي toujours مقابل، وهادو ما يروحوا. هاي كيش تدخلها هكذايا صح، ومن بعد تجي لهنا تزيد تدخل هادي هكذايا، ها ومن بعد تجيب clé Allen، هذا clé Allen numéro 4. هاي لي ال vis تاعنا ندخلوه من هنايا، ولازم تدخل لنا من هاد الجهة. هاي ما دخلتش، ها ندخلوها، شوف هاي دخلت، ومن بعد نزيرو الكادر تاعنا هكذا هكذا. رانا ناسومبليو في الكادر، ها كوبا شابة، خدمة متقونة propre كاع وكلش. من بعد نروحو للجهة هادية، ها هاي دخلت لهنايا، نزيرو نخدموه مليح، لازم تجي لهنا ماشي جهة طالعة على جهة، تجي lisse niveau، تجي niveau حالة كاع. c'est bon، هانا زيرنا c'est bon. ومن بعد دوكا نقلبو الكادر، ها هاو الكادر تاعنا نقلبوه، ها سهلة، ها حطوه هكذا، نجيبو هاد ال morceau. ها زيدو كيما الاولى، ها ندخلو هاد الجهة الاولانية قبل، ومن بعد هاد الجهة ها ندخلوها، ومن بعد نجيبو clé Allen numéro 4 toujours هكذا. ها واحد هاد الجهه، ها خدمة نظيفة نقية. ها ها زير، من بعد نروحو للهدية نديروها كيف كيف. ها ها هاو الكادر تاعنا راه واجد، ومن بعد نحطوه. هاو الكادر، هذا الكادر تاعنا تاع ال coulissant تاع 1 متر 28 على 1 متر 19، نحطوه هكذا. دوكا لازملو les ouvrants، les ouvrants تاعو لي يمشو هكذا، فيهم حساب باش تحسب لهم. حوس على la hauteur تاعك، la hauteur تاعك هاي la hauteur. هنايا عندنا la hauteur هي 1 متر 28، هاي ليك 1 متر 28 exact. وريهم 1 متر 28، راكم تشوفوا هاد 1 متر 28 باش نخدموا لها l'ouvrant تاعها، باش نخرجوه نجيبو calculatrice نحسبو. عندنا 1 متر باش نخرجو l'ouvrant تاعو هو هذا، راكم تشوفوا فيه. هاو l'ouvrant، هاو اللي كيف بلاصة ها ها باش يمشي هكذا. donc باش تخرج l'ouvrant عنده حساب، هو يبان كبير يبان له مليح. هاولي لازم يكون ال jeu يدخل. donc باش تخرج هاد l'ouvrant فيها حساب، ماشي على ربي. عرفت كيف؟ ماشي على ربي يجينا هاد الحساب. هاد الحساب باش نخرجوه نحسبو الطول تاعها 1 متر 28، 1 متر 28 نقصو لها. كاين كل واحد كيش ينقص. انا personnellement نقص لها 6.6 تعطينا 1 متر 21.4. تسمى هذا تكتبو في ورقة، ورقة هاي عندنا 1 متر 21.4، هذه la hauteur تاع l'ouvrant. عندنا هنايا ربع، لازم تكون ربعة، ربعة وين راه؟ لازم تقطع ربعة، ربعة هملة. هاي الكويزيون عندنا وحدة، عندنا زوج، bon وحدة، عندنا زوج، ثلاثة، أربعة. هادو قطعهم كي اللي لقيناه، كي نقصنا له 1.6.6 تعطينا هذا، قطع ربعة من هذا. والعرض ديالهم باش تحسبوه، تحسب العرض من هنا لهنا فيها 1 متر 19، 1 متر 19، 1 متر 19، قسمها تقسيم اثنان تعطينا 59 et demi. عندنا 59 et demi، تما هادوما fois quatre، تما ربع دفات. حب يقول هام ليك ربعة، عندنا واحد، عندنا واحد هاوليك تاع هذا واحد، عندنا ال deuxième، عندنا ثلاثة، عندنا أربعة، أربعة. قطع كيف قطعهم toujours أتقبلهم ال clampe هادية هنايا، ومن بعد assembler هم كيما هادو. باين الحساب، هادي قسمها على زوج، اكتبها قطعها la hauteur، احسب الكادر شحال فيه، نقصلو 6.6، نقصلو ناقص 6.6. كل واحد كيش يقسم، كاين 6.5، كاين 6.6. انايا بتساعدني 6.6 باش نخدم مليبيري bien. هاي لي هاد ال coulisson واش فيها؟ فيها أربعة من هادوما تاع الكادر، عندنا واحد زوج ثلاثة، عندنا أربعة، وعندنا les clampes تاع 23106، هادي هي تاع l'ouvrant. عندنا واحد زوج ثلاثة، عندنا أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية، عندنا ثمانية تاع هادو les ouvrants. وعندنا هادي يعيطوا لها l'intramatique، عندنا زوج فيها. وعندنا les roulettes، les roulettes لي يمشيو l'ouvrant. هاملي تاع الطليان كلش راكم تشوفوا فيهم les roulettes. عندنا تما زوج، كل وحده تدي زوج roulettes. عندنا. زوج في دفة، يحب يقول عندنا اربعه. وهذه هي. Bon، ما قلت لكمش على بال couvre-joint، كاين كادر 23 بال couvre-joint، هذاك نقصلو 5.5، وعندنا اللي sans couvre-joint نقصلو 6.6. وفيها هنا la chicane، la chicane تجي هنايا، هادو هما، تجي وحده من وحده من هذيك باش الريح، on sait jamais يبدا منا. والسلام عليكم، كاش عفسه عيطولنا تربحوا. السلام عليكم.